البنات دايرين مزيان، لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا مزيانين يا ربي وتكونوا بالف خير. كدرتوا مع هاد الحرارة هادي كندوزو الصيف كلشي مزيان، تنتمنى تكونوا مزيانين. هانتوما البنات جيت لعندكم لصحاب السكر اللي تيكون طالع له السكر ولا تياكل شي حاجة وتيطلع له السكر. المهم عندي هنا قزبر مدقوق، هانتوما قزبر مدقوق زوين بزاف لصحاب السكر. ها هو الوالدة اللي تدكو تتجي تنشريو نجيبوه من البلاد، تنجيبوه وتتشدو تطحنو وتتعمرو في القرعة. فيما تتحس براسها بلا ماشي هي هذيك ولا بحال دابا تتاكل طعام، نتوما عارفين الطعام مع السكر ملوي ولا حرشه ولا بورماش ولا داكشي ديال المعجنات كاملة شعرية، هادشي هذا تيطلع السكر. نتوما عارفين الصباح تيصبح طالع حتى هي مع السولين وداكشي. ملي تتحس براسها ماشي هي هذيك ولا تتاكل الطعام تقول لك جيبوا لي كويس ديال الماء بحال دابا هكا، تتعمر الكاس ديال الماء تديرو بلاص وتدير معاه بحال دابا هكا معلق ديال القزبر، معلق هكا هذا مول غدا تشربو، تتخلطو مزيان. هانتوما تتخلطو وتتشربو شوية. منين تتولي تعبر السكر تتلقى السكر تراجع ليها، ما بقاش طالع كيما كان. هي خصك فيما تاكلي شي حاجة تطلع لك السكر، تطلع السكر تديري القزبر، تجبدي ديك المعلقة وتشربيها. فيما تحسي براسك ماشي هي هذيك، فيما تحسي براسك ماشي هي هذيك ولا تكوني كليتي شي حاجة وطلعاتولك مع هو مع ابسط الامور تيطلع دغيا، تيطلع السكر ماشي تيطلع على دقيقة ولا على ولا لا تقلقتي كان شي غيلوف ولا شي حاجة، بنادم دغيا تيطلع له السكر. الوالدة ديالي هي شي لا تغيلفات ولا شي حاجة دغيا تيطلع ليها، كلا الطعام كلا شي حاجة المعجنات دغيا تيطلع. والمهم الشفاء للجميع يا ربي، وتنتمنى الجميع يكونوا على خير ويشافي الجميع يا ربي. بغيت نشارك معكم هذه الطريقة هذه ديال القزبر، الوالدة هي تديرها ديما، هي اللي تتفيدها ملي تتحس براسها ماشي هي هذيك. هي بحال دابا نهار الجمعة تنديرو الطعام تنعطيه لها ملي تتشرب هاد الكويس هذا، درنا ملوي درنا حرشه درنا شي حاجة بحال هكايا. هانتوما راه عندها النيت مطحون، هانتوما راه عندها في القرعة النيت طاحناه، تطحنو تتنقيه وطحنو وتديرو في القرعة بحال هكايا. عندك شوية ديال الوقت تتشربو، تتبقى تحركو مزيان بحال هكا، تبقى تحركو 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 تتعرفو طلق مزيان، لا ما ديريه لا في الماء سخون لا والو، غير في الماء بارد. بغيتي ديريه في الماء سخون ديريه نتيا وشوفي. هي الوالدة تديرو غير في الماء بارد بحال هكا مزيان مع مطحون النيت وتتهبط عليه تتشربو. هانتوما ونتمنى تكون الفكرة عجباتكم ووصلتكم الفكرة، وتنتمنى تبارطاجيوها مع الناس كاملين اللي مرضين اللي كاع تعرفوا فيه السكر تبارطاجيوه معاه. ونتمنى يا ربي لكم التوفيق والشفاء العاجل لكل مريض يا ربي. وما تنساونيش بال like ديالكم باش يوصلكم كاع الجديد ديالي، ومرحبا بكم. شكرا.